السلام عليكم أعزائي التلاميذ. غنحاولوا إن شاء الله اليوم نديرو باقي فقرات الدرس ديال حساب التكامل بين كالكيل لانتيغرال. من بعد ما درنا كيفاش نديرو نحسبو لي زانتيغرال ونيتيليزون باستعمال لي بريميتيف طابلو ديال الدوال الأصلية اللي درنا. إذا اليوم غنديرو واحد التقنية مهمة جدا وكتسهل علينا الكالكول في حالة لا ما لقيناش أو ما بانتناش الدالة الأصلية. إذا هاد التقنية هادي تكون غنسميوها انتيغراسيون باغ بارتي، أي مكاملة باللغة العربية المكاملة بالأجزاء. الانتيغراسيون باغ بارتي بارفوا نقدروا نرمزولها بحال هكا انتيغراسيون باغ بارتي. إلا لقيتو هاد الرمز اي بي بي كنقصدو به انتيغراسيون باغ بارتي. إذا هاد الانتيغراسيون باغ بارتي بيان سور غنديرو نقراو نشوفو البروبوزيسيون. مي قبل ما نشوف البروبوزيسيون غنحاول نديرو واحد بتي ديمونستراسيون من خلالو نشوفو نقدرو نشوفو البروبريتي او بيان البروبوزيسيون. إذا خدينا جوج ديال الدوال قلنا باش تكون فونكسيون انتيغرال يعني ممكن ندير التكامل ديالها خصها تكون كونتيني. تري بيان. إذا دابا خدينا دو فونكسيون يو في، دو فونكسيون يكونوا ديريفابل. أول حاجة ديريفابل هما يكونوا قابلتين للاشتقاق. بيان سور لا كانوا ديريفابل راه يكونوا كونتيني، يعني كنعرفوها لا ديريفابيليتي كتعطينا لا كونتينيتي. باغ كونطخ لا كونتينيتي ما كتعطيناش لا ديريفابيليتي. إلا كانت اف ديريفابل الوغ إلي كونتيني، كانت كونتيني راه ماشي بالضرورة تكون ديريفابل. إذا خدينا ناخدو دو فونكسيون يو في، لي كونديسيون يو في دو فونكسيون ديريفابل، يعني عند كاين يو بريم يو في بريم، هذا هو كنقصدو بهم ديريفابل سور اي. خدينا يو في دو فونكسيون ديريفابل سور اي. Et de plus, تكون U prime et V prime يكونوا continu، يعني متصلتين sans continu. هذه الشروط. أول حاجة تكون U و V قابلتين للاشتقاق يعني ديريفابل، وتكون المشتقتين ديالهم يكونوا متصلتين. علاش المشتقتين ديالهم متصلتين؟ حنا نشوفو علاش. إذا أول حاجة قلنا U و V يكونوا قابلتين للاشتقاق. إذا هنا غنديرو I de t fois V de t prime. شنو هي المشتقة ديال الجداء؟ U V prime هي U prime t fois V de t زائد كنقلب U de t fois V prime de t. بيان سور هادشي كلشي كيعرفها سون بروبليم. إذا U t fois vt prime كتساوي هي U prime vt زائد U v prime t. دونك شحال كتسأل نشوف شحال كتساوي هادي. دونك U prime t v de t هادي اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا هي هاد لا كونتيتي هادي هي I de t fois v de t prime ناقص هاد لا كونتيتي اللي هي I de t fois V prime de t. هي هاد لا كونتيتي. دونك هنا عندنا I de t في V de t et prime de t fois V de t. دونك par suite عندنا هاد الدالة كتساوي هاد الدالة. دونك غندوزو لي زانتيغرال. دونك لانتيغرال sur AB ديال I prime t fois V de t dt كيساوي لنا الانتيغرال ديال هادي، كيساوي لنا هو الانتيغرال ديال I de t انتيغرال بيان سور سور AB ديال I de t V de t prime dt ناقص تكامل من A ل B ديال I de t V prime de t dt. ما درنا والو. هنا استعملنا لا لينياريتي دو لانتيغرال يعني الخطانية. التكامل ديال اف ناقص جي والتكامل ديال اف ناقص التكامل ديال جي. إذا هنا اش كيساوي لنا هذا؟ دونك هنا عندنا التكامل ا بي ديال يو بريم في دو تي. اش كيساوي لنا؟ هنا عندنا التكامل ديال يو تي في تي بريم. شنو هي الأصلية ديال المشتقة؟ شنو هي الأصلية ديال اف بريم؟ الأصلية ديال اف بريم هي اف. عندنا اف هنا الأصلية ديال اف بريم ديال المشتقة هي اف بريم هي اف. شنو هي الأصلية ديال
إكس كاري بريم، هي إكس كاري. شنو هي إكس كاري بريم؟ هي 2 إكس. شنو هي الأصلية ديال 2 إكس؟ هي إكس كاري. دونك شحال تساوي لنا؟ غتساوي لنا هي U de t في V de t، U de t fois V de t entre AB ناقص هاد التكامل هذا. إذا هذه هي اللي نسميوها l'intégration par partie أو المكاملة بالأجزاء. علاش هاد الديمونستراسيون عندو زوج بروبريتي، باش في حالة لا نسيتو كيفاش نديرو نجبدو هاد البروبريتي هادي، كندي نستعمل مشتقات الجداء سون بروبليم كنلقى النتيجة. إذا اش كتقول هاد المكاملة بالأجزاء؟ كتقول زيد لها التكامل من أ بي ديال يو بريم ديال واحد المشتقة ديال دالة في دالة أخرى تساوي لنا هو يو دو تي فوا في دو تي، يعني كنشوف شنو هي الأصلية ديال يو بريم هي يو دو تي و في دو تي أونتر أ بي ناقص تكامل. لاحظوا هنا كانت عندنا اي بريم في دو تي، هنا شنو ولاتنا؟ اي في في بريم كيتقلب، اللي كانت المشتقة كتولي أصلية واللي كانت أصلية كتولي مشتقة. بمعنى كانت بريم عندنا هنا كنحول لهنا. دابا كانت عندي يو في بريم هنا، اش غتولي لي هنا؟ غادي تكون يو في أونتر أ بي، وهنا كانت عندنا يو في بريم، غتولي لنا يو بريم في سون بروبليم. إذا نشوفوا البروبوزيسيون سوا يو في دو فونكسيون ديريفابل قابلتين للشق على مجال، بحيث مشتقتين اي بريم و في بريم سوا كونتينع يكونوا متصلتين سور اي. الوغ بوغ تو ا بي كما خدينا واحد العنصرين ا و بي من اي و ك، يعني ا في اي و بي في اي، اون تكامل ا بي ديال اي بريم في، ها هي اي بريم في تساوي يو في في اونتر ا بي، هاد اي بريم كنعاد يو في ناقص تكامل، هنا كانت عندنا اي بريم في، هنا شنو ولاتنا؟ يو في بريم، يو في بريم. إذا هذا هو الخاصية ديال المكاملة بالأجزاء. إذا دابا على بركة الله غنحاولو نديرو واحد 2 زيكزومبل باش كومسا نقدر نعرف نحسب التكامل اون يوتيليزون باستعمال المكاملة بالأجزاء. إذا غنحاولو نحيو هاد الديمونستراسيون هذا، عندنا هنا واحد لابليكاسيون غنحاولو نخدموه. هنا عندنا الين 2 هنا نديرو ريبونس، هنا نمشيو غير شويه بشويه. اذا اش كتقول المكامله؟ كتقول لك لانتيغرال سور ا بي ديال يو بريم في دو تي كيساوي لنا هو اي دو تي فوق في دو تي سور ا بي. اذا هاد التكامل، كل تكامل عندنا ملي كيقول لك اون كالكولي اون يوتيليزون لانتيغراسيون بار بارتي او المكامله بالأجزاء، خصني ناخذ وحده يو بريم وحده ناخذها في. اذا ضروري من هاد الجوج ماشي بالضروره ناخذ هذه يو بريم وهذه في او هذه في بريم هذه، على حساب الاختيار ديالك انت. خاصك تختار لو شوا المناسب، وحده تاخذها يو بريم وحده في. تقدر واحد التلميذ ياخذ هذه يو بريم وهذه في، وواحد ياخذ هذه في وهذه يو بريم، واحد تخرجوا واحد الاخر نو. مي ابخي ما نديرو ليكزومبل الاول والثاني، غنعطيكم واحد تكنيك تقريبا 90% حتى 95% كتعطيك طريق شنو هي اللي تاخذها اي بريم وهذه في. هذا هو الكادو ديال اخر الفيديو ان شاء الله. اذا بالنسبه لنا هنا اي عندنا التكامل من واحد لجوج ديال 2 اكس بلس 4 الين اكس دي اكس. بيان سور اون في هذه الحاله بلا ما نقدروا نقولوا بلا ما نديروا هذه لي كونديسيون، اون 2 اكس الداله الاولى هي هذه والداله الثانيه هي هذه. اذا بالنسبه لنا في هذه الحاله وحده ناخذوها يو بريم ووحده ناخذوها في. الوغ شنو هي اللي غناخذو؟ يو بريم اون بوز اي دو اكس كتساوي في دو اكس، يعني وحده نسميوها مثلا ln x، هنا 2x plus 4. دونك وحده ناخذوها يو بريم وحده ناخذوها في. نحسبو ديال مانيير اون جينيرال. هنا لا خدينا يو بريم دو اكس هي لا خدينا هنا في بريم دو اكس، خدينا اي دو اكس هي ln x، و في بريم دو اكس هي 2x plus 4. الوغ خصني نلقى اي بريم دو اكس. شنو كتساوي اي بريم دو اكس؟ اي بريم دو اكس هي المشتقه ديال ln x هي 1 sur x.
شنو هي الباغنا قسنا في دو اكس. في دو اكس هي شنو هي الأصلية ديال 2 اكس بلس 4. الأصلية ديال اكس كاري ديال 2 اكس هي اكس كاري، والأصلية ديال 4 هي 4 اكس. دونك اون بوز كناخد وحده يو وحده في بريم. بيان سور ممكن السؤال سولني علاش ما خديناش هنا يو بريم وهنا خدينا في. ممكن ندير هنا يو بريم وهنا في، ولكن ملي غنجي لهنا اليو شنو هي البريميتيف ديال الين اكس في فوا. الوغ ممكن ديروا هاد القضيه هادي تبغيو عندكم، تاخدوا وحده، تاخدوا اي بريم هي الين اكس و في هي 2 اكس بلس 4 وتشوفوا اش غيوقع. اذا هنا اون بوز هنا الوغ نلاحظوا غير بشويه نمشيو دقه بدقه. خديت وحده اي وحده في بريم، بيان سور هنا عندنا اي بريم في بحال اي بريم بحال في. خديت اي في بريم في الانتيغرال الثاني شحال ناخذ؟ نقلبهم اي بريم في. الوغ لانتيغرال سور 1 2 ديال 2 اكس بلس 4 ln x دي اكس. هنا اول حاجه قبل كنت غنقولها اوغال ولكن ما قلتهاش، اون هاد لي دو فونكسيون. بيان سور الاكثريه من الاساتذه ما كيطلبوش من التلاميذ يديروها، مي سي ميو نديروها. لي دو فونكسيون داله ربط اكس ب 2 اكس بلس 4 اي لا فونكسيون كي اسوسي اكس افيك ln x سون اول حاجه سون ديريفابل يعني قابلتين ديريفابل. sont dérivables et si dérivés sont continus. مشتق et si dérivés sont continus. متصلتين sont continus. Continue sur l'intervalle في هاد الحالة استسمح هنا جو ريبيت هادشي علاش هنا، علاش هنا غير باش نقول لكم لي كونديسيون غادي نتحقق منهم. على المجال واحد جوج عندنا 2 اكس بلس 4 راه متصله دايره الحدوديه، ln x راه كونتيني سور 0 بلس لانفيني. دونك اون بارتيكولي على المجال واحد جوج، ولا ديريفي ديال هادي راه واضحه، ولا ديريفي ديال 1 سور اكس. اذا راهم قابلتين للاشتقاق والمشتقتين ديالهم متصلتين على المجال واحد جوج. دونك d'après intégration par partie، يعني هنا غنستعملو intégration par partie. on pose a de x alors شتساوي لنا هادي. دونك فين هي خدينا هنا 2 x بلس 4 هي في بريم، وهاد ln x هي اي. دونك شتساوي لنا قلنا هكا entre 1 et 2. شنو قلنا كنديرو هنا؟ كنديرو u fois v u v فين هي u؟ هي ln x و v هي x كاري بلس 4x موان موان. كانت هنا عندنا u بريم v ولاتنا u v بريم، يعني تقلبت لا ديريفي. شحال خدينا هنا؟ خدينا v بريم u. لاحظوا معايا مزيان، خديت داك الشيء اللي كتبت في الاول هنا. في هاد الانتيغرال الثانيه ناخذ هاد الجزئين هادو موان الانتيغرال اونتر 1 2 خدينا في بريم. الوغ هنا ناخذ في x كاري بلس 4x فوا u بريم. هنا خديت u اللي هي ln x، دابا ناخذ u بريم هنا فوا 1 سور x dx. بيان سور هنا خصني شي اقواس. دونك شحال يساوي لنا هادشي هنا؟ بيان سور مع التمارين غنفهمو مزيان لانتيغراسيون باغ بارتي ان شاء الله. اذا بالنسبه لنا في هاد الحاله هادي راه ما فيهاش مشكل، غيتعوض تساوي x كاري بلس 4x ln x entre 1 2 هنا موان عندنا هنا x كاري بلس 4x في 1 سور x. الوغ غنقسم هذاك نقسم داك الانتيغرال 1 سور 2 تجينا x كاري سور x بلس 4x سور x dx.
10 هذا هو. دونك تساوي لنا، نحسب هنا نعوض هادي، غتجيني هي نعوض إكس ب 2 و ب 1. دونك غتجينا هي 2 على بويسونس 2 بلس 4 فوا 2، هادشي كامل في ألين 2 ناقص 1 أو كاري بلس 4 فوا 1 في ألين 1. دونك البارتي الأولى حنا حسبناها دوسمون، قلنا اف اونتر A B هي اف دو بي موان اف دو A. اف دو بي اللي هي اف دو 2 موان اف دو A اللي هي اف دو 1 موان تكامل من 1 ل 2 اكس كاري سور اكس هي اكس بلس 4 اكس سور اكس هي 4 دي اكس. دونك شحال كتساوي لنا هادي؟ هنا عندنا 2 و 2 4، 4 زائد 8 هي 12 ألين 2، دونك هي 12 ألين 2. هنا عندنا ألين 1 هي 0 مشات هادي كاملة موان. دونك شنو هي البريميتيف ديال إكس كاري بلس 4 إكس بلس 4؟ بريميتيف ديال إكس قلنا هي إكس كاري سور 2 بلس 4 إكس. رابيل قلنا البريميتيف الأصلية ديال إكس أس إن هي إكس أس إن زائد 1 على إن زائد 1. دونك في هاد الحالة تساوي لنا هنا اونتر 1 و 2، دونك غتساوي لنا هي 12 ألين 2 ناقص، غنعوض أيضا بنفس الطريقة، هي 2 أس 2 على 2 زائد 4 في 2 ناقص ضروري نقص 1 أس 2 على 2 زائد 4 في 1. دونك تساوي لنا هي 12 ألين 2 ناقص، عندنا هنا 2 و 2 هي 4 مقسوم على 2 هي 2 زائد 4 في 2، 4 في 2 8 زائد 2 هي 10 ناقص، عندنا 1 على 2 زائد 4، 1 على 2 زائد 4. بيان سور غتلاحظوا انني كنحسب شويه بيان سور باش كلشي يتبع معايا، ممكن نزرب فيه الحساب ولكن ماشي ليسونسيال تفهموا، ممكن نتوما في البغويه وعندكم تحسبوا تما. اذا عندنا 1 على 2 زائد 4، هنا واحد المقام 1 هو 2، دونك هي 8 على 2 زائد 1 هي 9، دونك هي 10 ناقص 9 على 2، دونك هي 12 ألين 2. دونك عندنا 10 ناقص 9 على 2 هي 20 على 2 ناقص 9 على 2 هي ناقص، عندنا موان 11 على 2. دونك هذا هو إي دو إي كتساوي هاد لا كونتيتي هادي. نتمنى منكونش خطأت في الحساب، بيان سور خطأت، أنا الفوتيف توفقت من عند الله سبحانه وتعالى. إذا نحاولوا نشوفوا إذا هذه الطريقة ممكن بيان سور تعاودوا نفس الكالكول، تاخذوا هنا اي بريم تقلبوهم، تاخذوا هنا في بريم وهنا يو وتشوفوا واش غيوقع. بيان سور ما تخرجش نفس النتيجة، تخرجكم طريق بحال لا تخرج، ميمكنش يخرجكم بجوج. ليسونسيال انكم من بعد ما ديروا ليكزومبل نيميرو 2 غتخدموا لي زيكزومبل يبان لكم انه هو غيوقع لكم الاشكال في لو شوا ديال اي بريم في مع كثره التمارين غتبقى تبان لكم الطريقه. مي في اخر المطاف ان شاء الله نحاول اخر فقره او في التمرين القادم نعطيكم الطريقه اون جينيرال كيفاش نختار هذيك يو او في بريم. اذا نحاولوا دابا نديروا ليكزومبل نيميرو 2. L'exemple numéro 2, on a la fonction qui associe x avec x et la fonction qui associe x avec exponentielle x. Bien sûr, sont dérivables. Sont dérivables. Et ces dérivés sont continus. اش كنقصد بها؟
كنقصد بها لا فونكسيون اكس بريم اللي هي واحد اي اكسبونسيال اكس سون متصلتين ايسي ديريفي سون كونتيني متصلتين. Donc, après intégration par partie, on pose. عندنا x exponentielle x يعني وحده ناخذوها y prime وحده ناخذوها v. On pose مثلا y prime de x هي exponentielle x. v de x هي x. On pose alors ضروري قدامها. إذا كانت y prime de x هي exponentielle x. Donc شنو هي البريميتيف ديال exponentielle x؟ هي exponentielle x نفسها. v prime de x هي واحد. v prime de x هي واحد. Donc نرجع للانتيغرال جي كيساوي ما هو التكامل من الين جوج الين ثلاثة وما يمزيان نعطيه لكم اكس اكسبونونسيال اكس دي اكس اللي هو اش كيساوي لنا. هنا عندنا خدينا يو بريم في يو بريم في اش قلنا هنا اش كيساوي لنا يو في الين 2 الين 3 يو في فين هي يو في يو في اكس في هي اكس و لو اكس هي اكسبونونسيال اكس دونك هي اكس اكسبونونسيال اكس. هنا جاتنا حاله خاصه بحال هذه حيت المشتقه ديال اكسبونونسيال اكس هي نفسها ليسونسيال كناخذ يو في موان شنو خديت هنا خديت في يو بريم يعني في الثانيه غناخذ جداد اللي هي في بريم اللي هي واحد ناقص الانتيغرال اونتر الين 2 الين 3 ديال واحد في اكسبونونسيال اكس دي اكس اللي هي اكسبونونسيال اكس دي اكس. هادشي كتساوي لنا نحسبو هنا سون بروبليم دابا كتساوي لنا هي الين 3 اكسبونونسيال الين 3 ناقص الين جوج اكسبونونسيال الين جوج موان شنو هي البريميتيف ديال اكسبونونسيال اكس هي اكسبونونسيال اكس exponentielle x entre ln2 et ln3. Donc شحال كتساوي لنا هادي شنو هي exponentielle ln3 هي 3 قلنا علاش exponentielle ln x هي x ln exponentielle x هي x. دونك غتجينا هنا هي 3 ln 3 ناقص جوج ln جوج ناقص exponentielle ln 3 ناقص exponentielle ln 2 هي 3 الين 3 ناقص جوج الين جوج اكسبونونسيال الين 3 هي 3 و اكسبونونسيال الين جوج هي جوج دونك هي 3 ناقص جوج هي واحد. دو غتجينا جي كتساوي لنا هي 3 الين 3 ناقص جوج الين جوج ناقص واحد. إذن بيان سور هنا ممكن ندير هي الين 3 أس 3 نستعمل خاصية ديال الين أ أس إن هي إن الين أ جينا هي الين 3 أس 3 ناقص الين جوج أس جوج وندير هي الين 27 على 4 ناقص واحد اللي ماشي مشكل نقدرو نحتفظو بها في هاد الشكل هذا. ليسونسيال هو نحسبو لا فالور ديال الانتيغرال. اذا هنا نحاولوا جيسبيغ هذا الفيديو ما يكونش طويل بزاف غنحاولوا نديروا واحد بتي ريكابيتولاسيون انطلاقا من المثالين السابقين اللي درنا نديروا واحد الملاحظه. دونك ملي كانت عندنا هنا دابا غنحاول نعطيكم التكنيك كيفاش كندير نختار هذيك يو بريم ملي كانت عندنا قبيله اكس كانت عندنا 2 اكس بلس 4 جو بونس و ال ان اكس وكانت عندنا x exponentielle x. هنا شنو هي اللي خديت اي بريم وحده خديتها اي بريم وحده في دونك اي بريم
يو بريم خديتها هي 2 اكس بلس 4 و في خديتها هي الين اكس. هنا ايضا خديت يو بريم هي اكسبونونسيال اكس و في هي اكس. دونك هاد اكس مع 2 اكس بلس 4 مع 5 اكس راه سميناها بولينوم، حدودية بولينوم. وعندنا ln اكس اللي هي ln، وعندنا اكسبونونسيال اللي هي اكسبونونسيال اكس. دونك ملي كانت عندنا بولينوم مع ln، بولينوم مع ln، شنو هي اللي خدينا؟ هي الاصليه، هي في، خدينا هي ln، خدينا هي ln، طبقنا ln خدينا هي في. ملي كانت عندنا بولينوم مع اكسبونونسيال، شنو هي اللي خدينا في؟ هي بولينوم. اذا هنا عندنا ال بي، عندنا اكسبونونسيال، عندنا اوسي اكسبونونسيال، عندنا ln، عندنا بولينوم، عندنا بالنسبه لي جون تلاميذ اللي دي سيونس مات، عندنا ارك طونجونت، ارك سينوس، ارك كوسينوس، الدوال العكسيه ديال السينوس كوسينوس طونجونت. ودرنا ايضا عندنا السينوس كوسينوس اي طونجونت. اذا دابا نحاول نعطيكم واحد التقنيه في حاله الا كانوا عندنا هاد الدوال كاملين كيفاش نقدر نختار يو و بريم، يو و في بريم. اذا هنا نكتب لكم واحد الكلمه هنا اللي هي ال ممكن نقراوها مشروكه البس باش نعقلوا عليها البس. اذا اش كنقصد بهاد البس؟ اول حاجه بدنا نشوفوا هاد ليلات كتكون وحده شنو كتعني. بالنسبه لهاد البس، هاد كتعني لنا ارك طونجونت، ارك سينوس، ارك كوس، ارك طونجونت، ارك سينوس، ارك كوسينوس. كانت عندنا هاد ال هي ln اكس و بيان لوغ اكس. هاد بي كنقصدو بها بولينوم يعني حدودية. هاد او كنقصدو بها اكسبونونسيال اكس اللي هي اكسبونونسيال اكس. وهاد اس كنقصدو بها سينوس اكس، كوسينوس اكس، سينوسويدال اي حاجه كوسينوس طونجونت اكسيتيرا. اذا مزيان حنا عرفنا هاد الكلمه وعرفنا هاد المصطلحات. اذا شنو هي ليتيليتي ديال هاد الكلمات كاملين في لانتيغراسيون بار بارتي؟ بيان سور سهله جدا، ركز معايا مزيان الله يرضي عليك في هاد الفقره هادي في هاد اللحظه بالضبط. اذا ملي كتكون عندنا في لانتيغراسيون بار بارتي نيسيسيرمون نقدر نعطيك وحده فيها ln مع بولينوم، بحال اللي درنا في هاد المثال هذا، بحال اللي درنا في المثال السابق. عطيتكم ln مع بولينوم وعطيتكم بولينوم مع اكسبونونسيال. اذا ملي كيعطيني استاذ لانتيغرال كنشوف هاد الترتيب هذا، اللي جات الاولى في الترتيب هي اللي كناخذها اي والاخرى كناخذها في بي. متفقين؟ نعطي مثال. عندي انتيغرال فيه ln اكس في اكسبونونسيال اكس دي اكس entre a b ln x exponentielle x. وحده خصني ناخذ هذه وحده في بريم. ln x exponentielle x a عندي ln وعندي اكسبونونسيال، دونك ln سابقه. دونك شنو هي اللي ناخذها في هذه الحاله؟ هي ln x، وهنا ناخذ اكسبونونسيال x. دابا عندي مثلا 2x exponentielle x، عندي 2x بولينوم وعندي اكسبونونسيال ديال اكس، عندي البس يعني بولينوم جات قبل من الاكسبونونسيال. الوغ غناخذ اي هي 2x و في ناخذ في بريم ناخذ هي اكسبونونسيال اكس. مثلا خدينا سينيس اكس اكسبونونسيال اكس دي اكس، سينيس اكس اكسبونونسيال اكس. بالنسبه لينا عندنا البس يعني اكسبونونسيال قبل من السينيس. الوغ شنو ناخذها في هذه الحاله؟ غناخذ بيان سور هي اكسبونونسيال اكس، وهنا غناخذ سينيس
جيسبيغ ان الفقره هذه تكون واضحه. بيان سيغ مع التمارين غتفهموا مزيان، ولا رجعتوا للامثله السابقه غتشوفوني طبقت هاد بروبريتي. بيان سيغ سي فوزافي دي كيسيون شي فقره شي درس بغيتونا نديرو عندكم لي كومونتير. Et merci pour votre attention.